الاخوات اللي قالوا لي: اختي، ما تبقايش تبيني هاد الفلوس، راه كاين اللي ما عندوش. متفقه معاك اختي، راه الناس ما عندهمش، واصلا انا هاد المحتوى مديراه على ود هادوك الناس الدراوش اللي ما عندهمش، اللي بحالي انا، حتى انا ما عنديش. وهاد الفلوس كنبينهم باش كندير فيهم تحفيز، وكن يعني كنعطيهم امل بانهم ان شاء الله بجهد الله قادرين يديروا اكثر من هادشي. وهادشي اللي كنبينوا لكم راه والو، راه والو. هادشي شنو هو؟ راه ماشي شي فلوس هي نيت، باش نكونوا واضحين. ولكن الهدف ديالي انا والنية ديالي انا ماشي جاية نعيق عليكم ونبان عليكم شوفوا راني جامعه الفلوس، لا، جاية نقول لكم راه حتى الدرويشه، حتى الناس الدراوش قادرين يديروا، ماشي ما قادرينش. راه حتى انا درويشه، راه حتى انا في ديور الكرا، راه حتى انا شحال من حاجة وحاجه خاصاني، راه حتى انا بامكاني نشد، راه شحال من حاجة حاطه فيها الصبر. ونبغي نقول لك اختي، النية ديالي انا تغلب كلشي، وانا نيتي ماشي جاية، ومن هضرتي تعرفوني، شي من هضرتي تعرفوني، ماشي كنبدا ندير لكم ها كنبدا نتفشخر عليكم، لا، انا كملي كندير الفلوس كندير لهم ها، حيت ماشي بواحد العياقه ولا ما عرفتش داكشي. وانا كنبينهم اختي باش ندير فيكم النفس. اي وحده باغا تغير من حياتها، اي وحده باغا تزيد لقدام، اي وحده باغا تكون احسن من هي ديال البارح، ماشي تقوليش لي انا باغا نكون احسن من فلانه ولا فرتلانه، انا مسقيله في فلانه ولا فرتلانه، تقولي انا باغا نكون بحال المؤثرة الفلان فلانيه. لا اختي، كوني انتي احسن من انتي ديال داك العام، كوني انتي احسن من انتي ديال من دابا عامين، من دابا 3 سنين، من قبل 3 سنين كي كنتي. انا متاكدة غتكوني كنتي كتشدي قل من هادشي اللي كتشديه دابا، ودابا تزادت شي بركة وما بانتش. علاش؟ حيت اختي ما شفتيش قنوات الاقتصاد، ما تبعتيش الاقتصاد، ما تبعتيش هاد الهضرة اللي كنقول لك. كنجربو، راه ماشي كنجرب شهر ما هادشي ما منوش ما واكلش، نجي قولي لي ما منوش ما واكلش. انا بغيت شي وحده تقول لي ما منوش ما واكلش، هضري معايا في ال privé، دخلي عندي قولي لي، شرحي لي كيفاش ما منوش ما واكلش. منو واكل، انت اللي فيك المشكل، خاصك انت تعرفي اش كاين. ما تقوليش ما منوش، ما كايناش هادي ما منوش ما واكلش. كنجلس مع راسي ما عرفتش، من حقك ما تعرفيش، تقدري انت ما تعرفيش شنو المشكل، ولكن غادا تجي غتقولي لي شوفي فلانه بابنه المقتصده، دخلي عندي الخاص وقولي لي انا راه قسمت ودرت الاظرفه ودرت هاد الهضرة وطبقت هضرتك وتا حاجة ما قدات ليا. غنقول لك اشنو درتي، غنقول لك فين حطيتي هنا، اش حطيتي هنا، غنناقش انا وياك وغنعرف فين عندك الخلل، فهمتيني اختي؟ اي واحد كنبان لي بحال هكا، واش انا كنبان لكم كنبان عليكم وكنعيق عليكم؟ راه اختي راه ما كان راه هذوك راه باين اللي كيعيق، راه اللي دايرين المحتوى ديال العياقه والتفشخير راه باينين. اما هذا راه بالعكس، راه حتى وحده ما تقدر كاع تقول لكم انا راني ملي كنشري الدجاج كنحسب شحال من ميكه باش نعرف واش غيكمل ليا شهر ولا لا. عمرك سمعتيها قالتها شي وحده هادي؟ عمرك سمعتيها؟ يبينوا لكم الحاجة الزوينة ومن مورا الكاميرا يمشيو يطيبوا les pâtes. احتراماتي للجميع، انا ماشي الهدف ديالي ن critiquer شي واحد، انا خصني كنقول لك الواقع وكنعيشك الواقع. راه الذنوب اللي راه بغينا ناثروا، خصنا ناثروا بشي حاجة اللي غترجع علينا. اشتي انا ملي كنأثر فيك دابا، انت الا حسنتي وضعيتك راه انا مستافده، في خبارك هادي. الا دابا انت حسنتي وضعيتك وليتي احسن من انت ديال البارح، راه انا رابحه، راه انا رابحه، ماشي رابحه معاك انت، رابحه مع الله، فهمتيني؟ ماشي غنتسنى الربح من عندك انت ولا من عند فلانه ولا من عند فلانه، ولكن غنتسنى من عند الله، حيت ربي عارف اش عندي هنا وعارف بالله انا اللي بينت لكم اليوم الفلوس ماشي باش نتفشخر عليكم، باش نقول لك وتشوفيهم وتجيك تشعل فيك هذيك النفس الميتة اللي فيك، تشعل وتقولي تا انايا لاله العيالات، وتا انايا مرا وقاده، وتا انايا حارة، وتا انا ندير من القليل ندير الكثير. وتبعيني الا بغيتي توصلي. وهذا المحتوى ديال الناس اللي باغيين يوصلوا، والناس اللي باغيين يغيروا من حياتهم، الناس اللي باغيين يزيدوا لقدام. والله يوفقكم والله يعاونكم والله يكون مع كل واحد درويش وكيسعى في الحلال وباغي يغير من حياته ويزيد لقدام.